حرام دوي. والله. حفظ السلامة. الازرق مسكينة هي جبد بربعة مني نولي في خديان نجبد لها اللازمة يوقف. دروك والله غير تحكي لنا كيف القضيه. دروك كان جارنا كان عنده عود زرق ضارب. صح، كيفاش الضرب دار؟ زرق زرق. يجيك شغل. هو زرق ضارب ده. زرق شغل في ضربة أيوة. بيدين. وانا جيت ندني مع هذا كريم هو مع كريم. خاف ما ركبش. صح. اخويا مسكين ويعلمني طيحني طيحه الاولى الزوجه وليت نركب. قول والله. او نسقم الطريق ونوطي له كيما هكا وركبت. ايه صح، ولا تركب direct ولا؟ لا كركب. ها. نتحزم ونحيات. تضرب هذيك. هو. ويت هذه عندها. كيما تطيح قربة تاعنا. كيما انت ما تركبش. بصح شوف شوف، انا ما عنديش ديك تاع الخوف. ها. كي نطيح طيحه الاولى لازم نبغي نزيد طيحه الزوجه، كي طيح الثالثه نتعلم اسفين. يا. اسفين تعجبني. انتم مني. معاكم انتم شكون؟ هو هذا كريم وواحد الجماعه. شكون جماعه؟ تعرفهمش؟ صح. حيان تعرف مني تقم العود يدور هكا اسفين. حاسبني بربي ماني نزيد عليك في كلمه، والله الا ركبت فوق العود. صح. ها ونا ها. صح كريم على هذا. ايه ها فني خي تعرف من ندورو نقولوا اخوتي ها حفظوا السلامه كحل هاك كحل كحل هاك دوي. والله. حفظ السلامه والازرق مسكينه هي جبد بربعه مني نولي في خديان نجبد لها اللازمه يوقف مكره الولا تكره ولا تحيه الخيله ولي. قول والله. والله يرزقني ربي ما يشيلش عوده. العوده تاعك اللي كنت توكل فيها. هذيك عوده مسكينة. نقر بها ولا تنقر؟ لا لا هذيك عوده خليها انا كون عليها ربي نبيعها ونزيد نشري خي عود. بيت ناكر. لا بنلعب نحوس نلعب ها ها اوه والحفظه والدم الحفظ كحل كحل هاك زويجه كاينه. لا لا. كاين حباب ربي يعطوه. اه. اصحابك شو عندهم. انا غير هذه والحفظه والدم الحفظ تحيه الخيل. خير يا. كريم كي نشري مهر. هذا انا متى ارجع ارجع كريم كي نشري مهر نلعب انا وصاحبي. ان شاء الله برك. هكا هنا. راني هنا راني. والله ندير كيما ذيك الايام تزيني اللي إن شاء الله. فاتت كريم والله لا. عيط لي برك، عيط. إيه، ودي أول، نعيط. أول. إيه، ودي نعيط لخويا ايه نجوم الحاسم من يوم طقوا كريم غير تعجبني غير تحت كريم شغل اني لا. نعم. خاطر نعطيك. معليش هات اني نحلم كريم نشري عود الروحي وندير هكا كريم ويكون زرق دار بدار يكون شباب ولد ما ها حفظ السلامه ويدور كيما هكا كحل هلاك خيل. اي خياله خياله هضر معاه. تحيه الخياله واللي ما يبغيش خياله. ما دار والو. ما دار والو والله انا نبغي الخيل والله والله وثلاثة ايش محله الا تبقى مني شعره ونموت الا شريت عود ولا ما كتبش ربي نخدم ونشري عود اش علي نلحقه. تحيه الخياله وين ما كانوا. تحيه الخيل.